السلام عليكم الاخوان، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي بخير الحمد لله. المهم كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم طبعا. وحنا هنا غير باش نشاركوا المعلومات ديالنا، كنستافدوا مع بعضياتنا. هادشي اللي كاين. على اي ندخلوا للقاصح. شوف، شحال من واحد راه شوف راه ماشي ما عارفينش، راه كلشي عارف باللي دابا رخصه السياقه في المغرب ولات بالنقط، ولكن ما عارفش كيفاش تتعامل، ما عارفش المفهوم ديالها. شحال من واحد باقي الفكره ديالو كيقول لك لا، راه ما كينقصوش النقط، راه كينقصوا النقط الشريف. شحال من واحد شاد في الطريق، شحال من واحد شاد في الطريق مني لونساو بيرمي ديالو لقاو صافي، سحبوا له البيرمي ديالو، ما بقاش صالح. قالوا له انت صافي شنو، راه ما عندكش بيرمي. تقول له هو عندي، لا صافي ملي كتسالى النقط ديالك غير حيد عليا، ماشي عاود بيرمي واحد اخر. ماشي من شحال خصك تبقى 6 شهور عاد تقدر تعاود بيرمي دوز من جديد بحال اللي ما عمرك عندك بيرمي. واخا خليونا بلا ما نتعصبوا. المهم على اي، حنا خصنا نعرفوا كيفاش نسترجعوا النقاط. يعني انا خصني نعرف شحال في الراسي ديال النقاط ديالي. خصك تعرف واحد الحاجه، تستند للعمر ديال البيرمي ديالك، تستند للعمر ديال رخصه السياقه ديالك. الا كان العمر ديال رخصه السياقه ديالك قل من عامين، هذا كيعني باللي عندك 20 نقطه. الا كان عندك بيرمي فايت عامين، هذا كيدل باللي عندك 30 نقطه. يعني عامين الاولى كتسمى الفتره الاختباريه، كتكون عندك 20 نقطه، كتسالي ديك عامين كتولي في 30 نقطه. ديك الساعه هادشي كامل كنهضروا الا ما كنتيش خسرتي من الرصيد ديالك. يعني الرصيد ديالك كومبليت هو هذا. يعني 20 نقطه في عامين الاولى، ملي كتسالي عامين كتولي عندك 30 نقطه. مزيان. نفترضوا انت هاد العام هذا خسرتي النقط ديالك بزاف، ما احترمتيش قانون السير ودرتي بزاف المخالفات اللي كيتم الخصم ديال النقط، وكانوا عندك 30 نقطه، يلا كانت عندك 30 نقطه وبقيتي كتخسر في النقط ديالك. جيتي تطل، شحال بقات لك من نقطه؟ لقيتي بقات لك غير شي 10 اولا شي 8 د النقاط. دونك مادام باقي لك 8 ولا 10، راه قريب يديو لك ديك البيرمي، ما بقاش صالح ديك الساعه. دونك كاين واحد الحل، عده حلول طبعا. شنو هما؟ باش تسترجع او يرجعوا لك بعض النقاط. كيفاش وعلاش؟ وعلاش وعلاش؟ باش تحترم، باش تحافظ على البيرمي ديالك يبقى باقي صالح. مزيان. قلنا كيفاش نقدر نسترجع النقط. اجي نقول لك واحد الحاجه، الا بقيتي عام، يعني بقيتي عام ما درتي حتى شي مخالفه اللي كيتم الخصم ديال النقاط، كيرجعوا لك 4 ديال النقط اوتوماتيكمون. يعني واحد العام ما درتي حتى شي مخالفه اللي كيتم خصم النقاط ديالو، كيرجعوا لك 4 ديال النقط. مزيان، هذه فهمناها. غادي تقول لي انا نقدر نصبر عامين، نقول لك مزيان، والله الا مزيان. الا كنتي تصبر عامين وكان في الرصيد ديال النقاط ديالك قل من 8 ديال النقاط، غيرجعوا لك 12 نقطه غير الشريف. يلا تقول لي لا انا كذا نقدر نصبر حتى 3 سنين، مزيانه هذه واعره. غيرجعوا لك النقاط ديالك كاملين 30 نقطه. يلا يلا حنا نفكروا بالعقل ديالنا. شكون يعني شكون اللي بامكانه يخسر هاد النقاط كاملين بهاد الطريقه هذه؟ يعني ما يبقاش عنده بيرمي. واحد متهور، واحد اللي ما كيحترمش قانون السير بصفه نهائيه. شوف الغلط كيوقع، ولكن ماشي بهذا الشكل هذا. راه لا يمكن، راه لا يمكن تخسر النقاط ديالك كاملين الا اذا كنتي واحد المتهور وما كتردش البال وما مسوقش للعالم. هادشي اللي كاين. يعني حنا عندنا ديزافونتاج باش كنسترجعوا النقاط ديالنا. راه شوف، راه الواحد كيوقع له الغلط، ولكن ماشي بهذا الكم. عطونا حلول. الا ما كنتيش داير بهاد الحلول هادو وما قدرتيش تسترجع النقاط ديالك بهذا الحل هذا، راه صافي غيتم السحب ديال رخصه السياقه ديالك الا مشاو لك النقاط كاملين. راه شحال من واحد شنو كيوقع، شحال من واحد من هادوك اللي كيقولوا اودي باقي
باقي ما كينقصوش من النقاط، راه باقي ما مطبقاش. عرفتي شنو كيوقع؟ حتى كيجيبوا شي مره في شي مراقبه كيوقفوا رخصه السياقه، اها هاكا رخصه السياقه ديالك، كيجيو كيلونسيوها، يقول له شري. راه ما انت ما عندكش رخصه السياقه، راه انت ما بقاش عندك بيرمي. يقول له كيفاش؟ لا دابا ديك الساعه هادي كتبقى غير ورقه. ما صالحاش، ما صالحاش. علاش؟ حيت هاد رخصة السياقة كما قلنا، راه ملي كتاخد رخصة السياقة راه قلنا في المغرب دابا ولات بالنقط. الا مشيتي انت خسرتي دوك النقاط كاملين صافي، سير اخي عاود بيرمي من جديد، خصك تعاود بيرمي من جديد. هادشي اللي كاين الاخوان، وحنا كنتمناو غير الخير للاخوان كاملين. وباش تخسر هاد الكم من النقاط كاملين ما خصكش تعاود اصلا، ما عندنا ما نديرو بك. قلنا الغلط كيوقع ولكن خصك ترد البال. وتمنوا السلامة للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.